وهنا ما شاء الله تبارك الرحمن زي ما بتشوفوا جسر المشاة المؤدي إلى منشأة الجمرات. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. وهنا مبنى السلالم المتحركة زي ما بتشوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن في منشأة جسر الجمرات. ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا هنا يجب الانتباه لسقوط الحصى يعطل السلالم. لسلامتك احذروا انحشار الملابس.